حبك في الفؤاد كبير، وله أريج طيب وعبير. يا مصر يا أرض السماحة والندى، يا واحة يسعى لها المقهور. في وجهها للزائرين بشاشة، ورحابة ومودة وسرور. يا مصر يا مهد الحضارة والهدى، وتراب أرضك مؤمن وطهور. فيك المآذن والقباب شموخها، يبقى وسعي المارقين يبور. يا مصر يا أرض المروءة والنهى، مهما علا واستكبر المغرور. يا مصر حبك في الفؤاد كبير، وله أريج طيب وعبير. يا مصر يا أرض السماحة والندى، يا واحة يسعى لها المقهور. في وجهها للزائرين بشاشة، ورحابة ومودة وسرور. يا مصر يا مهد الحضارة والهدى، وتراب أرضك مؤمن وطهور. فيك المآذن والقباب شموخها، يبقى وسعي المارقين يبور. يا مصر يا أرض المروءة والنهى، مهما علا واستكبر المغرور. يا مصر حبك في الفؤاد كبير، وله أريج طيب وعبير. يا مصر يا أرض السماحة والندى، يا واحة يسعى لها المقهور. في وجهها للزائرين بشاشة، ورحابة ومودة وسرور. يا مصر يا مهد الحضارة والهدى، وتراب أرضك مؤمن وطهور. فيك المآذن والقباب شموخها، يبقى وسعي المارقين يبور. يا مصر يا أرض المروءة والنهى، مهما علا واستكبر المغرور. يا مصر حبك في الفؤاد كبير، وله أريج طيب وعبير. يا مصر يا أرض السماحة والندى، يا واحة يسعى لها المقهور. في وجهها للزائرين بشاشة، ورحابة ومودة وسرور. يا مصر يا مهد الحضارة والهدى، وتراب أرضك مؤمن وطهور. فيك المآذن والقباب شموخها، يبقى وسعي المارقين يبور. يا مصر يا أرض المروءة والنهى، مهما علا واستكبر المغرور. السلام عليكم، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.